جميل. نقف فرونت عشان نظبط الهايت، هو مظبوط تمام. نبدأ ندخل تاني حاجة معانا الكيرتن. دراج ميرج، خلاص تمام. دخلت. احنا محتاجين سي دي، فاحنا هنشيل دول مش عايزينهم. نقف في التوب، نجيب كده 90 درجة بيرفكت. فرونت ننزلها لحد ما نعمل تبقى واقفة تحت خالص. الفلور ممكن نعملها بالالاين بس مش مستاهلة. نايس. الحاجة اللي بعدها ممكن ندخل السايد الستول، نجيب الفايل ميرج. طبعا انا بعمل تحت فيروس نوت ديتكتد، ده سكريبت اسمه 3 Max Security Tool. طبعا هو دخل لي التو ستولز دول. هناخد ده. طبعا احنا مش بنعمل ديزاين دلوقتي، احنا بس عايزين نعمل كده. احنا كنا عايزينه يجي هنا بس طبعا مكنتش عامل dimensions كويس، فممكن نبدأ نعدل الدايمنشنز. هناخد الوول دي ونعمل لها effect pivot only center the object. لو ان احنا عايزينها تيجي لحد هنا عشان تبقى مظبوط، ده مثلا هيجي هنا وناخد الفيرتيز سناب اس فور سناب كده ظبط. فاضل الفلور سيم، ده السيلينج سوري، ده السيلينج هيبقى واقف لحد هنا كده. فاكرين الشادو جاب. ناقص حاجة كمان، ناقص الفلور. أكيد الفلور لسه عايزة تتظبط. فلور نجيب الفلور دي سناب عادي. لسه ما نقلناش الوول ده. دلوقتي احنا محتاجين نجيب السرير ده هنا. احنا ليه ما عملناش الدايمنشنز واسعة من الأول؟ ليه؟ اوكي، ممكن ناخد الدور ده، اتأكد ان هو مظبوط. الفكرة بقى ان احنا لازم نظبط الوزرة، بس عشان هي لازم تتعمل تاني في الريفت فهنوفر وقت.
ونسكيبها دلوقتي. احنا كنا مسحنا السيلينج، عايزين دلوقتي نظبط السيلينج توب، ننزلها هنا بعد كده عشان يبقى same dimension. نايس. ممكن دي نحركها كده. جميل. ده سيت اب بسيط. احنا دلوقتي دي الزاوية بتاعتنا، ناخد انجل كويسة. حاجة زي كده. ندوس على create corona cam from active perspective view. دلوقتي في الكام بتاعتنا، بس هنرجع نظبط الفلور. نايس. الكاميرا بتاعتنا هنا هنشوف هنعالجها ازاي وهي بره كده. نقف الكاميرا بتاعتنا، هنخش على select camera وندوس على automatic vertical tilt عشان تبقى كل ال vertical lines مظبوطة. نخش على الكليبنج، أبدأ أعمل كليبنج لحد ما أظبط الفيو بتاعي. seems right. نخش على الريندر setup وأعمل فريم كويس، سي مثلا 1080 في 1080. احنا هنا المفروض ده يبقى كورونا ريندر، سوري. بعدين نخش على كومن، نقف شيفت اف فيدينا البرسبكتيف بتاعنا. ممكن نظبطه من تحت كده، تظبط الكاميرا شوية. بس احنا دلوقتي محتاجين كل الوولز ليها ماتيريال سيلينج. Alt Q for isolate عشان أعزل الحاجات دي عن باقي المشروع. G عشان أعمل هايد للجريد. Shift F عشان السيف فريم بتاع الكاميرا. دلوقتي عندنا في وول هنا ناقصة، فأنا هرجع كده وسلكتها Alt Q again. دلوقتي أنا عندي الماتيريال لايبراري بتاعت الكورونا. عندنا ماتيريالز كويسة ممكن نستخدم منها وول بينت وايت ستين. كليك يمين ولا ساين، بعدين احط UV ماب، اظبط التايلينج بوكس وتبقى ريورد ماب سايز عشان تبقى التكستشرز مظبوطة كده، كل حاجة تمام. لما الاقي في حاجة مش مظبوطة كده، ده معناها في conflict، يعني في overlap في الاوبجكتس. الحل ان انا اقف توب كده نشوف المشكلة فين. فعلا المشكلة ان التو لاينز دول بيجوا هنا. لو دخلت تاني
مستحيل نلاقي نفس المشكلة. تمام، عايزين نخش جوه، مفيش مشكلة كده. ادي العمود اهو، كل حاجة زي الفل. الخطوة اللي عليها الدور دلوقتي نشوف باقي الماتيريالز. انا عايز ادي للفلور فيها بود، ممكن اديها حاجة زي الماتيريال دي الوانجمايت. هنا هنلاحظ بقى فكرة التكستشرز. بديل اليو في ادوس بوكس كده، هو دي المقاسات الطبيعية اللي هو مظبوط بيها. طيب بعد ما خلصنا الكلام ده بروح جاي اعمل سيف. طبعا بس معملناش سيف خالص، دي مشكلة، مينفعش نتأخر كل ده من غير ما نعمل سيف. داتا انتيرير، ونعمل فايل اسمه workshop 1 سيف. الكونكشن دي المفروض الكيرتن تبقى بايتة في الجبس. فده الجبس بتاعنا. هل احنا كنا عاملين مسافة بستارة ولا لأ؟ واضح ان احنا ما عملناش بستارة، فاحنا هنسيب الجزء ده كده، نمسك كيرتن نقف ونشوف. ممكن ننزل السيلينج بدل ما نبوظ ستارة. استنى كده، نرجع كده F4 F3 F4 again كده تمام. لو عايزين نعدل حاجة في الماتيريال نفتح الماتيريال من M، هنلاحظ ان كل الماتيريالز هنا واخدة physical material وانا هشتغل كورونا. فحتى لو انا خدت باك هنا هتروح دي بالعمولة كورونا اهم الماتيريال اللايبراري بتاعت الكورونا. لكن الحل دلوقتي ان احنا هنروح على كورونا كونفرتر ونسلكت كل الاوبشنز دي علشان يحول لي السين بتاعي سواء ماتيريالز او لايتس، يحول كلها هتبقى كورونا. هياخد وقت على حسب امكانيات الجهاز. يقول لي ان كل حاجة have been converted. طيب انا التكستشرز بتاعتي هتلاقيها كلها وقعت، فانا بعمل كنترول A عشان اسلكت الاوبجكت واجي شو مابس بس اون، ودلوقتي هيلود المابس تاني. ترجع المابس بتاعتنا كويس. اهم حاجه البيت ماب تبقى كورونا بيت ماب. دلوقتي نقف بره كده ونشوف الفريم ده مثلا والباب لسه مخدش ماتيريال، خدهم معانا كده. بالنسبه للباب هو مش هيبان معانا في اللقطه، بس ممكن زي كده ماشي. دي لازم نعمل لها ديتاتش علشان نقدر نتحكم فيها separately. دوس ديتاتش، هندي الازاز جلاس كلير جلاس، هندي الفريم something like نديله PVC. طبعا شغل نديله هنا
نفس اليوفي بتاعتنا بوكس UV بوكس isolate خش في الكاميرا to save اوكي ده في سكريبت هنا اسمه برونسين ده بيعمل بيشيل كل المشاكل اللي في الفايل لو في بلوك داخل معاه اي انيميشنز او اي حاجه من الحاجات دي، فهو بينضف الأحمر ده معناه إن هو شال المشاكل دي. فيروس بروتكشن عشان لو في فيروسات أو أي حاجة. كده الفايل بتاعنا جاهز. نبدأ نظبط اللايتس ده. في لايتس هنا عايزة تتظبط، تخش نجيب اوبن تاني بأكد إن احنا مش نعمل ديزاين accurate، احنا بس بنعدي على البروسيس اللي بنشتغل بيها عشان نطلع مشروع كويس. دلوقتي لما هاجي ادوس هنا شو كورونا وهدوس ريندر، فالمفروض ما يظهرش حاجة. لو في لايتس في البلوكس هتنور، لكن طبيعي ما يظهرش اي حاجة عشان احنا لسه محطناش اي لايت. جميل. فدلوقتي هنبدأ نقف نعمل هنا Alt W هنا كده ونخليها side by side، وهنيجي هنا نديله الكاميرا بتاعتنا، هيجي على كورونا انتراكتيف اسمها، واجي اقف في السيت اب واقول له لو سمحت اعمل لي لوك على كواد كاميرا